منين انت؟ من جلدة بقصور. شو عم تساوي هون؟ طفشنا. ليش؟ ثاروا ثاروا يضربونا. مين هدول؟ مثلا حجانة والسبورة هدول المناطق؟ المناطق هدول مين فيهم؟ جيش، شبيحة، شو فيهم؟ الحجان. شبيحة يعني؟ والثعن. طيب انتم بالاصل ساكنين ببيوت شعب؟ لا. ولا عندكم بيوت عادية؟ عندكم بيوت؟ طيب ليش نزحتوا لهون؟ طفشنا. من شو السبب؟ بالدبابات، فاتوا عليكم بالدبابات؟ ايوه. صاروا يحرقوا المحاصيل والهيك. حرقوا الشعير. خدوا الفروش، حرقوا كل شيء. حرقوا كل شيء. انتوا جيتوا لهون نزلتوا. والجامع كمان.